بصح ماهوش ال Vue JS ماهوش منتشر كيما l'Angular. Donc من بعد كاين يكون عندك virtual DOM، virtual DOM هذا وهذا نستعملو Angular بزاف. Virtual DOM، virtual DOM، ال DOM تقريبا نقدروا نقولوا هو document تاع HTML اللي راهو يسمى مجموع كامل، هذاك هو ال DOM. محرك. Virtual DOM حاجة واحدة، محرك. قلنا donc ماناش راح قلنا التطبيقات كل شيء نقدروا نخدموا بال Vue JS، نقدروا نخدموا بال Angular، نقدروا نخدموا بال React. كاين شوية des différences بيناتهم كبيرة. كاين par exemple كي كنا نخدموا single page application كيما اللي كانت قبيلة، donc réaliser single page application. كي نمشيو نخدمو par exemple les widgets صغار تاع، donc عندنا React ولا Vue يخدموها، Angular ما يقدرش. الحاجة الثالثة في les applications mobiles. Les applications mobiles هضرنا عن اللي فات على les applications hybrides. Donc هذا زوج هنا les applications hybrides نقدروا نخدموا مع Ionic ولا PhoneGap ولا Cordova. Node.js، React عنده حكاية اخرى مع direct. كاين React يخدم لنا des applications natives. دابا كاين des applications mobiles، كاين native، وكاين عندنا hybride، وكاين عندنا native multi-platform ولا cross-platform. Cross-platform، ال cross-platform مش معناتها يخدم في، يقدر يخدم في ال BlackBerry، يقدر يخدم في Windows Phone، يقدر يخدم في iOS. iOS، ويقدر يخدم في ال Android. هذا اللي ما حكيناه مع اللي فات بان يكون العقلية تاع ال Android. Donc عنده plateforme كاملة React يسموها React، donc راح تكون خير منها في. Donc هنا على حسب ال besoin تاعك راح تخير langage framework على حساب ال besoin تاعك. تفضل. ها؟ انت قاعد هذه والله نقول لك. هذا السؤال يا جماعة، هذا هو اللي حاب يجاوب مليح، عملنا لي خير. ما نقدروش نقولوا وين هي، على حساب ال besoin تاعك نتايا تقدر تشوف وين هي سهل. Donc تحب تعلم اي حاجة منها، كل ملاح، كل ملاح، ما كانش حاجة مش ملاح، كل ملاح، وما خدمناهمش انا نعرف الحمد لله. اللي خدمهم يقول انا اللي خدمت les زيرو ولا اللي ماشي.